السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. لو اول مرة تشوفوني ما تنسوش تشتركوا في القناة وتحطوا لايك للفيديو. فيديو النهاردة ان شاء الله هنعمل فيه روتين سهل وبسيط وجميل وهيكون خفيف عليكم بإذن الله. روتين يوم الجمعة اللي احنا متعودين عليه. طبعا احنا كل يوم عندنا روتين، بس روتين يوم الجمعة ده روتين مختلف تماما. اول حاجة طبعا هبدأ بيه هي الصلاة. النهاردة الجمعة، فطبعا الفطار بيكون متأخر شوية، فانا قلت طالما الفطار بيكون متأخر شوية اخلص الصلاة الاول واخلص كل حاجة واخلي المطبخ في الاخر خالص. يعني المطبخ ده علشان لسه هعمل فيه فطار، فقلت خليه في يعني ايه في الاخر خالص. تمام. لان انا زوجي طبعا بينزل يصلي الجمعة وبعدين بيطلع يفطر، فلسه بدري على الجمعة. انا دلوقتي لسه الساعة 8 الصبح، فطبعا من 8 لحد الساعة 1 يكون انا خلصت خالص ويكون انا عملت الفطار. ان شاء الله الروتين يعجبكم بإذن الله. نبدأ بسم الله ونصلي على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. أنا هنا عملت تغيير للصالة، يعني في حاجات نقلتها جنب الباب وفي حاجات جبتها من عند الباب حطيتها تحت الشاشة. طبعا كل حاجة هتكون واضحة قدامكم في الفيديو. أول حاجة هنا السفرة أنا جبتها من جنب الباب حطيتها تحت الشاشة زي ما حضراتكم شايفين. أنا هنا همسحها مسحة كويسة جدا، بتكون قماشة فيها شوية من الفري مواعين وشوية من المعطر، وهنمسح السفرة كويس جدا. وبعدين هبتدي ان انا اغطيها بالكساوة اللي انا جايبها لها. تمام. انا هنا عايزه رايكم، هل الانتريه لما كان تحت الشاشه احلى ولا لما كان جنب الباب احلى؟ انا عايزه رايكم بامانه. انا هنا غيرت ديكور الصاله كامل زي ما انتم شايفين. اول حاجه هنبتدي ان احنا اغطي الكراسي بتاعه السفره. تمام. طبعا كل حاجه هتكون واضحه قدامكم في الفيديو، وهتكلم برضو على حاجات يعني ايه برضو معاكم في الفيديو. تمام. انا هنا نقلت الانتريه من عند الشاشه وديته جنب الباب. ليه؟ لان احنا قعدتنا واكلنا وشربنا كان في الصاله. تمام. يعني احنا لما بنقعد على الانتريه، لما بناكل العيال اصلا مدهولين الدنيا. والله العظيم اللي عندها عيال صغيرين ما في حاجه بتقعد مكانها، وما في حاجه اصلا بتقعد يعني كويسه خالص. يعني انا عندي الانتريه انا لسه جايباه ما كملش 3 شهور، والله العظيم بهدلوا لي العيال. كل شويه يتنططوا من مكان لمكان لحد ما بهدلوه. كسوه اشتريت ما نفعش، مفرش اشتريت برضو ما نفعش، اي حاجه جبتها غطيت بها الانتريه والله العظيم برضو مش نافعه خالص. الحل ايه دلوقتي؟ ان انا نقلت الانتريه من عند الشاشه وديته بره عند الباب. تمام. علشان يعني الحق احافظ عليه، لان بجد اتبهدل من كتر اللعب العيال عليه ومن كتر الاكل والشرب. العيال بهدلوه. فطبعا الحل ولا كسوة نافع ولا مفرش نافع ولا تغطية نافع، مفيش حاجة نافعة فيه. اللي عنده أطفال صغيرين مفيش حاجة بتقعد مكانها، مفيش حاجة بتبقى حلوة، مفيش حاجة بتقعد. يعني مش قادرة أوصف لكم كمان يعني اللي أنا فيه. فعشان كده إن أنا نقلته من مكان وحطيته في مكان تاني، وسبت المكان اللي هو عند الشاشة فاضي. يعني الجنب التاني كان فاضي، والجنب اللي هو تحت الشاشة حطيت فيه أنا السفرة زي ما حضراتكم شايفين. تمام. أتمنى لو وصلت لحد كده في الفيديو ما تنسيش تشتركوا في القناة وتحطوا لايك للفيديو. تمام. انا طبعا لبست الكراسي الكسوة بتاعتهم، يعني من احلى الحاجات اللي تفضل حلوة انكم تشتروا كساوي سواء للانتريه او سواء للكراسي. تمام. يعني الكراسي بتفضل معاكم يعني حلوة وجميلة، تفضل معاكم محتفظة بشكلها يعني مدى الحياة. تمام. انا هنا هفرش معاكم الانتريه. طبعا انا نقلت الانتريه زي ما انا قلت لكم وديته عند الباب. طبعا انا اوريكم شكله دلوقتي بعد ما نفرشه. انا هنا هفرش الكفر او المفرش بتاع الانتريه. تمام. بجد هو حلو جميل، خامته حلوه جدا، بياخد معاك بيمط معاكي واسع جدا، في مسافه واسعه جدا زي ما انت هتشوفوه. هو حلو، بس حلو للي ايه ما عندهاش عيال صغيرين. يعني انا عندي ما شاء الله عيال صغيرين جدا جدا، فمبهدلين الدنيا. مهما تغطوا مهما تعملي برضو الحاجات بتتبهدل والله العظيم. زي ما انتم شايفين الانتريه والله تحفه جميل جدا ما شاء الله، خامته تحفه جدا، غالي لطريقه ما تتوصفش اصلا. فقلت الحقه، فانا جبته في الجنب زي ما انتم شايفين. هنبتدي دلوقتي ان انا اغطي الكراسي بالكفر اللي انا اشتريته. والكفر ده عملت لكم ريفيو قبل كده عنه، هو جميل ما شاء الله ورخيص خالص. انا جبته ب 880 جنيه، يعني جميل جدا وبيغطي الانتريه من اوله لحد اخره زي ما انتم شايفين. بس مشكلته في طريقه لبسه. يعني لبس الكفر للكراسي او للانتريه صعب جدا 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 زي ما انتم شايفين. بجد من اصعب الحاجات هو لبس الكفر للانتريه، صعب جدا. وبالذات ان فيه بيكون فيه يعني مطه، يعني الكرسي ما شاء الله ان هو كبير، والكفر بتاع الانتريه كبير كمان، فتلاقيه تحس ان هو اصلا يعني واسع جدا على الكرسي. فعلى قد ما اقدر انا بلم فيه. بالنسبه للانتريه اللي هو الكرسيين الكبار،
او الكنبه الكبيره بتاعت الانتريه، المفرش بتاعه بيكون جميل جدا وبيكون مظبوط. مشكله الكفر ده في الكرسيين الصغيرين، المفرش بيكون كبير جدا، بيكون هابط، بيكون يعني مكلكع كده او مكشكل زي ما انتم شايفين. طبعا انتوا هتشوفوه شكله دلوقتي بعد ما انا هلبسه. بخصوص تلبيس الانتريه، هنا بيكون وراه فل عامل زي الصباع كده طويل زي ما انتم شايفين، ده بتضغطوا عليه في الجنب كده علشان يحافظ على المفرش وان ان الكفر ما يطلعش بسهوله. بتضغطوا عليه زي ما انتم شايفين. على فكره ينفع انكم تحطوه وينفع كمان انكم انتم ما تحطوهوش خالص. يعني انا في الكرسي ده انا حطيت الفل بتاعه، وفي الكرسي التاني مش هحط اصلا. تمام، بس انا حبيت اوريكم يعني ان ينفع ده وينفع ده. تمام، انا هنا ابتديت ان انا البس الكفر زي ما انتم شايفين، وبضغط عليه بالجناب علشان يدخل يعني في الحروف بتاعه الانتريه. هو ما شاء الله الكفر جميل جدا والله، في منه اشكال كتيره، في منه الوان كتيره، بس هو عايز حد يكون يعني مش معاه اطفال صغيرين، لان بجد الحاجه بتتبهدل جدا وبتبوظ بسرعه جدا والله العظيم. لو مش هتحافظوا على الحاجه هتلاقوا الحاجه بتبوظ، وانا بجد زعلانه لان انا جايبه انتريه غالي زي ده وبصراحه ابتدى ان هو يبوظ. لا لما انا كمان لحقت قلت الحق يعني اجيبه الجنب التاني قبل ما يبوظ اصلا، وانا اصلا لسه جايباه جديد علشان طبعا انا عندي ضيوف وعندي دروس فكل حاجه بتبقى عليه. هنا هلبس الكرسي التاني برضو بنفس الطريقه زي ما حضراتكم هتشوفوا. هو انا اللي عجبني اكتر في الكفر ان هو بيحمي يعني اي اكلات بتيجي عليه، بس مشكلته ان كل شويه بنغسل. يعني انا لحد دلوقتي غسلاه يمكن 5 مرات. يعني انا لسه فرشاه في العيد ولميته وغسلته وفرشته تاني اهو كمان. يعني هو بيوسخ بسرعه علشان كل الهلك بيكون عليه، كل الاكل بيروح عليه. بس مشكلته الاكبر ان لما تكب ميه عليه بتطبع بسرعه على الانتريه من تحت. فانا عشان عندي الانتريه جميل ما شاء الله وخامته حلوه، اللي هو السفند المضغوط، مفيش حاجه بتطبع عليه بسهوله يعني. فبيلم يعني الميه اللي بتيجي على الانتريه بتيجي على المفرش من فوق. هنا بلبس الانتريه زي ما انتم شايفين وبشد علشان هو ما شاء الله المفرش كبير جدا، فلازم تاخد المطه بتاعته من ورا ومن قدام عشان تعرف تعدليه. هي مشكلته في التلبيسه، بجد تلبيسته صعبه جدا زي ما انتم شايفين. بيكون في عباره عن يدين كده من الجناب، لازم تركبي الحروف بتاعته زي ما انتم شايفين بالظبط. طبعا كل حاجه واضحه قدامكم في الفيديو علشان لو في حاجه نسيتها اقولها لكم تبقى كل حاجه كمان واضحه قدامكم في الفيديو. هنا بضغط عليه. هو احلى حاجه في المفرش ان فيه مطه جميله جدا عامله زي الاستك. شايفين الاستك لما بتشدوه بيرخي معاكم، ولما بيرخي بيشد معاكم هو زي بالظبط. بتتغدوا بيلم معاكم بكل سهوله، مهما تحطوه في الحرف بيدخل بكل سهوله، ما فيش اي مشكله خالص. انا هنا والله حطيته من غير فل خالص. يعني انا في الكورس الاول انا حطيت فل، الكورس ده ما حطيتش فل. انا بس حبيت اعرفكم ان من غيره المفرش بيركب عادي جدا، لان اصلا الفل ده مش معقول هيفضل معانا سنين كله، اكيد في يوم من الايام هيبوظ او هيتقطع، فلازم يكون عندنا حل ان هو بيتركب اصلا من غير الفل. تمام، هنا انا ركبت الكرسي التاني برضو بنفس الطريقه زي ما حضراتكم شفتوا. اتمنى برضو لو وصلت لحد كده بالفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناه وتحطوا لايك للفيديو. هنحاول ان احنا نعدل برضو المفرش من تحت علشان هو بيكون فيه مطه جميله. هركب الانتريه الكسوه بتاعته بنفس الطريقه زي ما حضراتكم شفتوا. ده شكل الكنبه الكبيره بعد ما لبستها الكفر. انا بس حبيت اوريها لكم. شايفين شكل الكفر مظبوط ازاي؟ ما فيهوش اي غلطه خالص، ما فيهوش زياده في القماشه، ما فيش كشكشه خالص، ما شاء الله. احلى حاجه في الكفر هما الكنبتين الكبار لان بيكون مظبوط زي ما انتم شايفين. انا هنا فرشت الانتريه كله بنفس الطريقه زي ما حضراتكم شفتوا. هي مشكله الكفر ده في الكرسيين الصغيرين بيكون القماش بتاعه زياده جدا، بيكون فيه كشكشه زياده برضو. فاحلى حاجه فيها المقاس الكبير اللي هي بتاع الكنبتين. هنا هبتدي ان انا اكنس الصاله زي ما حضراتكم شايفين كميه الورق اللي في الصاله. بجد الواحد زهق اصلا، الواحد بقى على اخره والله العظيم. مهما يكون خلصنا دروس، مهما يكون خلصنا مدارس، هي برضو الورق بيتقطع والزباله بتترمي. يعني مش عارفه والله يعني مش عارفه اقول لكم يعني. مهما حتى سلات زباله برضو بيرموها على الارض. يعني انا معايا العيال الصغيرين دول اصلا، يعني الواحد هيقول ايه عليهم اصلا؟ دول مهما كان اطفال ومهما كان لسه صغيرين. يعني انا ابني ما شاء الله عنده 1.5 سنة وبنتي الصغيره عندها 4 سنين، فيعني مش بيفهموا اصلا. فالواحد هيعمل هم يرموا واحنا نكنس من وراهم، هم يرموا والله واحنا نكنس من وراهم زي ما انتم شايفين. والله انا كل يوم بروق نفس الترويقه، والله كل يوم بكنس وبطلع كميه زباله مش قادره اوصف لكم. انا هنا كنست الصاله كويس جدا جدا، وهبتدي ان انا امسحها. بالنسبه للميه اللي انا مستخدمه، هنا مستخدمه شويه ميه صغيرين، وحطيت عليها شويه معطر، وحطيت عليها شويه من اللي هي الاريا، وهبتدي ان انا امسح الصاله. هي ما شاء الله الصاله نظيفه يعني، لان انا اصلا يعني لسه مسحها قريب وفرشها برضو قريب، بس برضو علشان تبقى يعني تبقى طالما انا لميت السجاد او بديل السجاد يبقى تتمسح بالمره.
هنا هبتدي ان انا امسحها كويس جدا جدا زي ما انتم شايفين. قولوا لي بقى رايكم، الانتريه عند الباب احلى ولا لما كان عند الشاشه احلى؟ هو عند الباب حلو والله ما فيش اي مشكله، بس انا حاسه ان هو لما كان تحت الشاشه كان محكوم، يعني كان مكان ليه مكان معين. انما هنا بصوا شايفين الجنب اللي على الشمال ده خد كنبه واحده، والجنب اللي على اليمين ده خد اللي هو الكنبه الصغيره وخد كرسيين صغيرين. بس انا هعمل إيه؟ انا مضطره ان انا على قد ما اقدر ان انا احطه في مكان محدش يعرف يوصل له، ولو ان هيوصلوا له اصلا، لان لان مهما تحط الحاجه برضه هيوصل لها، هنعمل ايه والله. بس يعني قلت الحقه احطه على جنب، يعني حتى لو هيطيلوا منه حاجه بسيطه بس احسن ما يبوظ كله. فانا حطيته في الجنب زي ما انتم شايفين. فقولوا لي رايكم بقى، في الصاله في تحت الشاشه كان احلى ولا عند الباب كان احلى؟ تمام. انا هنا مسحت الصاله كويس جدا جدا زي ما انتم شايفين، وهنبتدي دلوقتي ان احنا نفرش. بالنسبه للفرش انا كان في الاول عند الشاشه كان شايل بديل سجاد واحده بس، وكان عند الباب كان شايل 2 بديل سجاد. فطبعا دلوقتي الوضع اتغير خالص، فهنا هتاخد واحده عند الباب وهتاخد واحده عند السفره. هي الاول كانت واخده 2 عند الباب وكانت واخده واحده عند السفره. فطبعا انا هنا طلعت التلاجة وحبيت اشوف، فلما جيت افرش لقيتهم الصاله شالت 2. يعني شايفين انا كنت جايبه لها 3، هي ما شاء الله هنا شالت 2 بعد التغيير اللي انا عملته. تمام. في الاول خالص الصاله كانت واخده 3، دلوقتي ما شاء الله هتاخد 2 بس بعد التغيير التام اللي احنا عملناه. لخبطت الدنيا. فهنا هتاخد واحده قدام الانتريه وهتاخد واحده قدام السفره زي ما حضراتكم هتشوفوا دلوقتي. وده شكل الصالة بعد ما فرشتها، ما شاء الله اللهم بارك، جميلة جدا. انا اتمنى ان هي تفضل يعني ايه نظيفة كده على طول، بس للأسف اصلا شايفين انتوا اهي اتفرشت. انا برضه عايزة اصورها لكم بعد 5 دقايق بس، هتشوفوا شكلها عامل ازاي وهتشوفوا كمية الورق اللي هيبقى متبهدل في الارض والله العظيم. بس هنعمل ايه، هي سنة الحياة كده، مرة كده ومرة كده، والحمد لله على كل حال. واللي ربنا يجيبه كويس كل زين الحمد لله. هنا انا فرشت بديل السجاد. بديل السجاد ده جميل جدا، تحفة تحفة، خامته حلوة قوي، بيلزق على السيراميك وعلى البلاط. انا جبت الواحده ب810، غير التانيين اللي وريتهولكم في الفيديو. انا كنت جايبه 3 تانيين اللي هم عاملين زي المصليه ديت، كنت جايبه الواحده ب830. دول احلى من التانيين، حاساهم ان هم جمال، شكلهم تحفه، رقيقين خالص، لايقين على الصاله، لايقين على الانتريه زي ما انتم شايفين. الانتريه هنا تحفه تحفه، مكانه جميل جدا على فكره. هي الحاجه ما بتبانش غير لما بتتفرش. هو كان في الاول مش كان حلو، بس دلوقتي لما الانتريه اتفرش ولما الارض فرشتها الانتريه بقى شكله حلو، مكانه جميل جدا. هنا ده المكان اللي احنا ان شاء الله هنقعد فيه، هيبقى اكلنا وشربنا فيه اصلا. انا هنا ما شاء الله عندي الصاله بتاعتي جميله وكبيره جدا جدا، شايفين يعني الطول بتاعها تحفه والعرض بتاعها برضو جميل. هنا شالت معايا 2 من بديل السجاد. هي الصاله بتاعتي كانت بتشيل 3، بس بعد التغيير اللي انا عملته شالت 2 بس، وحطيت واحده عند الصغيره خالص عند البلكونه زي ما انتم شايفين. هي دي مختلفه بس اللون برضو لايق عليها جميل زي ما انتم شايفين. شايفين الانتريه جميل جدا ما شاء الله، والروتين بتاعنا جميل جدا. انا خلصت الصاله زي ما حضراتكم شفتوها، وهنا برضو روقت اوضه النوم وشلت المفرش وفرشت غيره ومسحتها برضو مسحه كويسه جدا زي ما مسحت الصاله بالظبط. ولميت بديل السجاد نفضته وكنست تحتيه وبرضو مسحتها وفرشت زي ما انتم شايفين. وعملت برضو اوضه الاطفال بنفس الشكل والطريقه، انا عملتها قبل كده في كذا فيديو. ندخل بقى على المطبخ. اول حاجه هنا هشغل الغساله، لان الغساله دي بتاخد وقت كتير جدا جدا على بال ما بتخلص الغسيل. فانا هشغلها الاول. انا حطيت فيها الحطه وسبتها طبعا لحد ما عبت، وحطيت فيها الغسيل وحطيت فيها الاريال زي ما انتم شايفين. انا بحب احط الاريال على وش الغسيل من فوق. هنبتدي بقى اوريكم شكل المطبخ عامل ازاي زي ما انتم شايفين. هنا طبعا المطبخ انا خليته اخر حاجه خالص، علشان لما اخلص الصاله واخلص كل الشقه تكون ايه اخر حاجه معايا المطبخ، لان انا لسه كمان هعمل فطار ولسه كمان هعمل عشاء. فطبعا لسه الوقت بدري، دلوقتي حوالي الساعه 10. فقلت اخلص المطبخ الاول وبعدين ابتدي ان انا اعمل فطار، لان انا لسه زوجي لحد دلوقتي اصلا ما نزلش. هو بينزل تقريبا الساعه 12 على بال ما يروح الجامع وبيصلي، بيرجع الساعه 1:30 2 حسب ما بيخلص صلاه يعني. تمام. وبنحضر الفطار عادي جدا. فانا قلت عبل ما ينزل ويخلص صلاه يكون ايه خلصت الشقه كلها. انا هنا في الوقت ده عملت الصاله الحمد لله، عملت اوضه الاطفال وعملت اوضه النوم وخلصتها كلها وعملت البلكونه. اخر حاجه فاضله معايا هي ايه المطبخ. فاول حاجه بدأنا بيها هنا شغلت الغساله زي ما حضراتكم شفتوا، علشان هي بتطول جدا في الغسيل. فقلت في الوقت ده الحق اخلص يعني ايه حطتين او 3 على الاقل. فانا هنا اول حاجه لميت كل المواعين وهغسلها الاول. انا ما اعرفش اصلا كميه المواعين دي بتيجي منين، والله العظيم المواعين ما بيخلصش.
لدرجة ان انا كل يوم بجيب ب20 جنيه بريل ولا فري مواعين. ايه المواعين دي كلها يا عم؟ بالليل مواعين، بالنهار بالمواعين، في الصبح مواعين، لما الواحد زهق. انا تقولي لي بكره ايه؟ بقول لكم اكره المواعين دي بجد، لان بجد بتبقى كتيره جدا وبتكون عامله زحمه. يعني شايفين كميه المواعين دي نصهم لسه بقى على الرخامه، طبعا كميه المواعين الباقيين. فهنا هغسل بس اللي زحم الدنيا ده الاول، وبعدين هبتدي ان انا الم من هنا والم من هنا لحد ما اخلصهم كلهم. اتمنى لو وصلت لحد كده في الفيديو ما تنسيش تشتركوا في القناه وتحطوا لايك للفيديو. هنا هبتدي ان انا اغسل شويه بشويه علشان بس المكان هنا ما بيكونش زحمه. يعني هغسل وبعدين هشطف، هغسل وبعدين هشطف لحد ما اخلص كل كميه المواعين زي ما حضراتكم شايفين. طبعا اكيد طبعا روتين يوم الجمعه ده روتين بيكون تقيل شويه وبيكون كتير شويه، وبالذات لما تكون المدارس شغاله بتحس ان يعني شغل البيت بيكون يعني خفيف شوية غير دلوقتي. يعني دلوقتي كل واحدة ما شاء الله عندها 2 و3 و4 و5، فقاعدين في البيت، فافطار وغدا وعشاء واكل وشرب وغسيل وكنس ومسح، فقاعدين في البيت فترة الاجازة ديت. فتحس ان الهلك بتاع البيت كتير جدا، والجضيان والله بتاع البيت كتير جدا، والدحس بتاع البيت كتير جدا. فاحنا بنحب ايام المدرسة علشان ما بيكونش في هلك وما بيكونش في حاجة، بس في نفس الوقت بيكون هلك على صحتنا علشان الدروس والنزول والطلوع، فبيكون من الناحيتين على فكرة. هو عامة محدش مرتاح والله، ولا في المدارس الواحد مرتاح ولا في الأجازة مرتاحة، كله دحس يعني من الآخر. هنا أنا غسلت نص تقريبا المواعين زي ما انتم شايفين. أنا هنا على قد ما أقدر مسرعة الفيديو علشان بس الفيديو ما يكونش طويل عليكم ويبقى ممل. أنا هنا روتيني بقى يكون روتين سهل بسيط خفيف عليكم بإذن الله. أي أم محتاجة إن هي تتشجع تقوم تعمل اللي هي وراها، لأن والله في ستات بتكون تعبانة يا عيني كتر خيرها والله العظيم. في ناس كتيرة بتكون شغالة فما بيكونش تعرف تعمل الروتين. فأي حد من الناس الروتين بتاعها بيكون يوم الجمعة أو يوم السبت، لأن هنا بياخد الأجازة بتاعتهم اللي هو جمعة وسبت. فحاولي على قد ما تقدري قومي بقى شوفي اللي وراكي، شوفي الغسيل، شوفي الطبيخ، لأن والله الحاجات لما بتتراكم بتتعبي جدا فيها. صلاة الجمعة خلصت، فعملت فطار، عملت فول بالسمنة البلدي، وعملت بيض برضو بالسمنة البلدي، وعملت بطاطس محمرة، وعملت جبنة بالقوطة اللي هي الجبنة الفلاحي، وشوية من المخلل. هنفطر ان شاء الله، وهخلص بقى المطبخ. الحمد لله هنا خلصت الطرقة اللي قدام الحمام وخلصت المطبخ. هو انا طبعا عملت توضيب بسيط كده علشان لسه هطبخ فيه طبعا تاني. انا مرضتش امسح البوتاجاز غير لما اخلص طبيخ. طبعا انا هنا عملت الافطار الحمد لله وفطرنا وخلصنا خالص، وخلصت بقى المطبخ زي ما حضراتكم شايفين. الحمد لله خلصت الشقة كلها وعملت المطبخ وخلصت كل كمية الغسيل وروقت شقتي الحمد لله زي ما حضراتكم شفتوا، وعملت الفطار وفطرنا الحمد لله. هنا بقى هنعمل العشاء. انا هنا عملت صينية بطاطس ني في ني، وحطيت عليها الوراك دي محشية فريك، طعمها جميل جدا، طعمها تحفة، ريحتها وشكلها ولونها في حتة تانية خالص. لو عايزين الطريقة اكتبولي في الكومنتات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.